بفضيلة القارئ والمبتهل الشيخ محمد مصطفى النمر. أهلا وسهلا شيخ محمد. أهلا وسهلا دكتور عمر، ربنا يبارك فيك. خير بداية القرآن الكريم، آيات كريمة بينات من كتاب الذكر الحكيم، يتلوها علينا فضيلة القارئ الشيخ محمد مصطفى النمر. إن شاء الله نقرأ برواية السوسي عن أبي عمرو البصري بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ويستبدل قوما غيركم ولا تضروا شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، ونحن على ذلك من الشاهدين. شكرا جزيلا فضيلة القارئ والمبتهل الشيخ محمد مصطفى النمر. بالمناسبة الشيخ محمد مصطفى النمر هو يعني منفوح من الجامع الذي كان يقرأ ويصلي فيه سيدنا الشيخ محمد رفعت عليه سحائب الرحمة والرضوان، فهو إمام هذا الجامع وخطيبه. فيعني الحمد لله بالنفحات نعم تتماشى في كل زمان ومكان.